ألقي عرضا حول تاريخ أو نبذة حول تاريخ الاتحاد المغربي للشغل، ولا أستطيع أن أجيز تاريخ الاتحاد المغربي للشغل في بعض الدقائق. إذن سأمر ومر الكرام على بعض المحطات. الحركة النقابية في المغرب بدأت فوق الاستعمار، حيث أن كان على المغاربة، كان يمنع على المغاربة أن يؤسسوا نقابة، ولكن كان يسمح لهم أن ينخرطوا في النقابة الفرنسية لا سي جي تي وما يكونوش مسؤولين في النقابة، يكونوا أعضاء فقط. جات واحد الوقت، واحد المرحلة، فكروا بعض الإخوان، لأن رانا مرينا دابا بالمحطات، فكروا بعض الإخوان قالوا علاش ما نأسسوش حنا نقابة الاتحاد المغربي. واجتمعوا في 20 مارس 55 كان عاد المغرب تحت الاستعمار، وأسسوا النقابة. هذه النقابة اللي قال فيها، أنا كيعجبني نذكر هذه المحطة هذه اللي الحسن الثاني في ذاكرة ملك. الإخوان اللي قراوا ذاكرة ملك غادي يجبروا بأن الحسن الثاني ذكر الاتحاد المغربي للشغل. كيف ذكر الاتحاد المغربي للشغل؟ لما كانت العائلة الملكية في المنفى مدغشقر، الحسن الثاني قرا جريدة لوموند، وكما تعلمون أخواتي إخواني أن جريدة لوموند تباع في العالم، وزمان كانت تباع في الصين الشعبية، في روسيا كتجبر جريدة لوموند، والناس اللي كيكونوا أجانب في هذه الدول كيتخاطفوا على جريدة لوموند لأنها باش يطلعوا على ما يقع في العالم الغربي. قرا خبر تأسيس الاتحاد المغربي للشغل، ومشى كيجري عند المرحوم محمد الخامس وعطاه الخبر. هذا غتجبروه في، ماشي انا كنقولوا، انا راني قريته بحالي بحالكم، هذا كيقول الحسن الثاني في ذاكرة ملك. عطاه الخبر. لما قال له الخبر، ماذا كان جواب محمد الخامس؟ جواب محمد الخامس كان بأن هذا الحدث سيعجل باستقلال المغرب. Cet événement va accélérer l'indépendance du Maroc. يعني هذا الجواب ديال الملك محمد الخامس ميدالية وسام للطبقة العاملة المغربية. والطبقة العاملة المغربية شاركت في استقلال البلاد وفي المفاوضات. الاتحاد المغربي للشغل كان يؤكد، وهذا للتاريخ، برجوع الملك الشرعي للبلاد. في الوقت اللي كان بعض الأحزاب اللي كانوا في ذاك الوقت كانوا ربما عندهم شي فكرة أخرى. والاتحاد المغربي للشغل، الطبقة العاملة المغربية، لما اغتيل 8 دجنبر 52 النقابي المعروف فرحة حشاد التونسي، لما اغتيل في تونس من طرف الاستعمار الفرنسي، نضت الثورة في الدار البيضاء في 8 دجنبر 58. نض الشعب المغربي تضامنا مع فرحة حشاد واحتجاجا على ما وقع وتنديدا بالاغتيال. وبقى الذكرى عندنا، الذكرى 8 دجنبر دائما، وحكى حنا في الاتحاد المغربي للشغل كنحيوها، هذه الذكرى كنحيوها ترحما على المناضل فرحة حشاد. إذن الاتحاد المغربي للشغل دابا عنده، رجعنا للنقابة ديال 60 وديال 70 كانت قوة كبيرة، لأن كان بعد أول جميع اليسار، الإخوان اللي كانوا في اليسار كانوا في الاتحاد المغربي للشغل، واليمين والوسط. دابا مثلا اليوم نشوف مثلا الاتحاد المغربي للشغل اليوم فيه مثلا البي بي اس، فيه اتحاد دستوري، فيه التجمع حرام، فيه الاخر النهج، فيه الاحزاب كلها فيها. حنا ملي كيجي الانسان الاتحاد المغربي للشغل ما كنقولولوش اودي انت واش كتنتمي للحزب الوفلاني. اما النقابات الاخرى انتم تباركم في الساحه، كاين نقابه الحزب الوفلاني. إذا نهار الذكرى الأولى للاتحاد المغربي للشغل، الذكرى الأولى شنو تقال فيها؟ النداء ديال إن المطلوب بالنسبة إلينا هو أن تقام في هذه البلاد ديمقراطية ملموسة كشرط أساسي لأي استقلال حقيقي، ديمقراطية فعلية لا ديمقراطية شكلية. ولقد بقي الاتحاد وفيا لهذا المبدأ، وخرس
وحارسة على النضال والكفاح من أجل أن يكون للديمقراطية مضمون اجتماعي، وأن تكون التعبير الحقيقي عن مطامح وتطلعات الطبقة العاملة والجماهير الشعبية. ومن أجل ذلك ربط الاتحاد بين إقامة المؤسسات الديمقراطية ونهج سياسة اقتصادية واجتماعية تحررية، وأن تكون ديمقراطية حقيقية وملموسة، ليست مجرد لعبة تتقاسم فيها الأدوار قوى ذات مصالح وأهداف انتهازية، وأن تكون معبرة عن الإرادة الشعبية. الاتحاد المغربي للشغل كان دائما يعني لاصق مع الجماهير الشعبية، لم يكن يعني غير باش نقولوا حنا غير العمال ولا. انتم كتشوفوا دائما لا في النداءات ديالنا ولا كذا، حنا كنهضروا على التعليم، كنهضروا على الصحة، كنهضروا على الديمقراطية، ما كنهضروش على الزيادة في الأجور وكذا. بالعكس، اما الناس ملي كيبغوا يبخسوا العمل النقابي يقول لك واه النقابة ديال الخبز. غادي نخلي النداء الأخت والإخوان تطرقوا لواحد ما يتعلق طبعا القاعات مسرح قاعات كذا. أنا نقول لكم واقعية أن الاتحاد المغربي للشغل إخوان ما كيعرفوش، وهذا فهمتيني للتاريخ. تخرجوا واحد العدد ديال المسرحيين للاتحاد المغربي للشغل. البدوي فين كان؟ البدوي كان في الاتحاد المغربي للشغل. مسرح البدوي كان في الاتحاد المغربي للشغل. خوه عبد الرزاق صردوا الاتحاد المغربي في فرنسا، داروا عمليه على العينين. كنذكركم ببعض المحطات. الناظور هذا العبد اللي قدامكم هنا، المركب الثقافي شكون اللي بناه؟ ديال الناظور شكون اللي بناه؟ للتاريخ. لما مشيت انا للمجلس الاقليمي واحد ما كيذكر هذه المحطه ولا حتى واحد. اللي مشيت للمجلس الاقليمي فكرنا نديروا مركب ثقافي، دينا قرارات، ولكن فين الميزانيه؟ ما عندناش. دينا كل فوقاش ما كان شي فائض كنجمعوا منه شويه، وبغينا جهات اخرى تعاوننا، زعما البلديه تعاوننا، الجهه تعاوننا، وزاره الثقافه تعاوننا. السيد وزير الثقافه انذاك كتبنا له رساله كنطلبوا منه باش يعاوننا في المركب الثقافي ماديا طبعا. جاوبنا السيد وزير الثقافه المهم ما نخرجش اسمع معليش. جاوبنا كيقول لنا انتم ناس طيبين، احنا كنشكركم لما كتهتموا بالثقافه، ولكن انا ما عندي ما نعطيكم. وهذيك الرساله درنا له بها السوق فضيحه، يعني ندم على ذاك الرساله. واصبح كيجي لهنا الناظور كيوقع كتب في ذاك المركب الثقافي، ما عطاناش حتى 50 مليون. في الوقت اللي كيعطي ذاك المهرجان والي ليه 400 مليون. وبلا هضروا الاخوان على وزاره الثقافه وكذبوني. وزاره الثقافه منذ الاستقلال الى هذه الثانيه، وانا مسؤول على ما اقول، ما دارتش حجره في الناظور. قولوا لي شي بلاصه دارت وزاره الثقافه يلا. منذ الاستقلال الى هذه الثانيه وزاره الثقافه ما دارت والو في الناظور، حجره ما دارتهاش. واعطوني شي بلاصه دارت وزاره الثقافه. كنتم ولاد الناظور، كاين شي حاجه دارتها وزاره الثقافه في الناظور؟ ما كاين غير مكتب ما كاينش. دابا المركب اللي درنا حنا كتسيرو هي، والمصاريف منين؟ جات واحد النهار يا جبران اللي جات لهنا وجلسنا مع العامل. كتعرف ملي كتجلس مع العامل حنا كذا ملي كنجبدوا هذه المواضيع ما كيبغيوش. راه انتم ما درتوا والو هنا في هذا اللي درتوا والو. والمركب الثقافي انذاك كنا غنديروه فين كاين البلديه دابا. علاش فين كاين؟ بشراكه مع البلديه غدير الارض، وحنا وقع ما وقع في ذاك الارض ما تعطلوا علينا. وكان العامل هنا الله يذكره بخير نقولوها، اللي دار شي حاجه نصفقوا له. كان هنا عامل واش عامل عطانا هذيك القطعه. شنو كانت هذيك القطعه فين دار المركب الثقافي؟ كانت الكاتب العام. دار الكاتب العام. نعم ساكن. كانت دار الكاتب العام. كانت دار الكاتب العام ديال العماله. تماما. وجونا سيدي ماشي وقت. وقبل اللي راكله فيها هو العصا. هذيك الدار نعس فيها الملك محمد الخامس 59.
باش تهدمها ودير فيها مركب ثقافي راه ماشي سهل. التصميم اللي داروا المركب الثقافي انا ما راضيش عليه، ماشي هكذاك وصلنا تما مليار وشي حاجه، دارتو الداخليه هي اللي المغيب اسمح لي يا استاذ. نعم تفضل. المغيب الكبير في هذا المركب هو الفنان تماما. الداخليه انا شفتو ملي كان كيكتب فظيع. الداخليه اللي كتبني الداخليه نعم. ما كاينش شي فهمتيني. تسمعوا الاخر المجلس الاقليمي، المجلس الاقليمي فهمتيني، المجلس الاقليمي عاود عنده تاريخ. راه مشينا المجلس الاقليمي ما كانش عندنا الكرسي فين نجلسوا، الكرسي ما عندناش، كانوا وزراء ولا ما عندهم كرسي فين يجلس. رحنا درنا ثوره في هذا الميدان هذا، أسسنا جمعيه على الصعيد الوطني ودرنا وفعلنا. المهم هذا موضوع اخر. 70,000 اورو من لاهاي، مشيت لاهاي عطونا 70,000 اورو. هاد 70,000 اورو علاش عطوها لنا؟ داكشي راه شفتي كلشي، لا سونوريزاسيون، لي جو دو لوميير وداك المسرح كذا. حنا كان ذاك الوقت كمجلس اقليمي ما عندنا لا اماره بالصرف ولا كذا، كيف غدير داك الفلوس؟ دير كنفكروا هما كيطلبوا منا الهولنديين خص يكون عندنا ان كونتار اغري انترناسيونال، كونتار اكسبير كونتابل اغري انترناسيونال. اكسبير كونتابل انترناسيونال هذيك يدير لك 70,000 كلها، هذيك اللي يدير. كان الكاتب العام انا اللي دابا عامل في الدريوش سي خالوق الله يذكره بخير، فكر كيف كذا اتصلوا مع الهولنديين مع الشركه اللي غتجي تخدم، هما يتفاهموا معها ويبقاو يتبعوها. وفعلا وجات الشركه من الدار البيضاء وصاوبت داك الضوء وصاوبت الكليماتيزاسيون. دابا راه ما خدامش مزيان داك الشيء وكذا. الفن التشكيلي وحده ما يقضي والو، ولكن الا كانوا مع كل شيء في مركزيه حنا نضمنوا معكم، يعاونوكم العمال، المعلمين، الاساتذه، الاطباء، كل من يتواجد داخل هذه المركزيه، لان يد وحده ما تصفقش. وهذه نبذه بسيطه لان كاين ما يتقال، وما بغيتش يجيو الاخوان يقولوا احنا جينا مثلا حنا من جماعه فنانه ولا اخر وغادي نبقاو نتبعوا غير النقابه ربما غادي تملوا وتسمعكم. وشكرا لكم. شكرا.